يده الشيخ محمد نصر، فليتفضل باستلام هديته الرمزية من الشيخ أمير الجماعة الإسلامية الشيخ سراج الحق، تفهيم القرآن الكريم والطاقية الشطرالية والحب الكبير الذي ينبض به القلب. الشيخ محمد حسن الخياط يتفضل. والله شيخنا دون مجاملة، الحمد لله تلاوتكم يبقى أثرها إلى يوم الدين. هذه الآفاق تشهد، هذه النسمات التي تهب، كل ذرة من ذرة تراب المنصورة تشهد لكم إن شاء الله بهذه التلاوة العطرة تقبلها الله. الأستاذ الكريم الشيخ سامح الشرقاوي فليتفضل باستلام هديته من أخيه الشيخ سراج الحق، وكذلك والشيخ أستاذ القراء وتاج العلماء الشيخ أحمد ميان تهانوي فليتفضل مشكورا. चित्राल से आने वाले हमारे मेहमान की तरफ से मोहतरम अमीर जमात की खिदमत में भी एक चित्राली टोपी का तोहफा आजम साहब को पेश करते हैं। الشيخ محمد نصر الطاروطي، محمد نصر الطاروطي أستاذ القراء، وبحمد الله يزين القرآن بصوته ويغرس هذه المعاني. الشيخ محمد نصر الطاروطي فليتفضل مشكورا. جزيت خيرا شيخنا، تحملت وتكبدت عناء السفر، فكل ذلك إن شاء الله في ميزان الحسنات. بارك الله في العمر والعمل وتقبل الله قبولا حسنا. सफर कर लो, चुप रहो बैठो। आपस में भी गुस्से वाले यार लेट जाओ, स्टाइल बना टकले। क्या स्टाइल बना रहे हो?
عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما Yeah!
يسعى بين أيديهم وبأيمانهم ما شاء الله. يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا آمين. واغفر لنا آمين آمين. واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ما شاء الله. اللهم آمين. نور يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على أحسنت ما شاء الله. بارك الله يا شيخ. يقولون ما شاء الله. ربنا أتمم لنا نورنا ما شاء الله. آمين آمين واغفر لنا آمين آمين. إنك على كل شيء ما شاء الله. بارك الله في حياتك. نور يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. سبحان الله. حياكم الله يا شيخ. واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
أكبر ما شاء الله. الله. قل هو الله ما شاء الله. الله الصمد لم يلد ولم يولد ما شاء الله. يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الله. أعوذ برب الناس. أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة أحسنت وأجملت وأكملت ما شاء الله. بارك الله في صوتك. الله. اللهم زد فزد. من الجنة الله أكبر. بسم الله حياك الله. الحمد لله رب العالمين. حياك الله. حياك الرحمن الرحيم. الله.
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم آمين إن شاء الله. الله اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألف ذلك الكتاب لا ريب فيه الحمد لله رب العالمين نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألف لام ميم ذلك الكتاب
أحبك يا شيخ. لا ريب فيه. ما شاء الله. فيه